حكاية عوالم ملونة. من وهي طفلة كانت بتهرب من واقعها لعالم من الألوان مليان مغامرات ومخاطر تقعد تسرح فيها وتعيشها مع نفسها. فمرة ضربها مدرس الحساب عشان سرحت في الحصة، وهي قعدت تسجل العوالم دي فوق الورق وتلونها بالكلام. أبوها ضربها لما عرف إنها بتهمل مذاكرتها عشان هي دايما سرحانة في دنيا الخيال، وهو كان دايما عاوزها تنجح عشان تقدر تتجوز راجل متعلم ميسور الحال. هي عشان تهرب من ضربهم وتعذيبهم ليها أجلت حلم كتابة العوالم الملونة دي لحد ما تشم نسايم الحرية وتروح بيت جوزها ابن الحلال وتبعد عن أبوها وقسوته. واتجوزت فورا أول ما حصلت على شهادتها الجامعية. راجل غريب عنها بس ميسور الحال، قادر يفتح بيت من غير ما يحتاج منها مرتب، ورفض أصلا إن هي تشتغل. يا بشاير نسام الحرية هلت عليا. وتدخلت العوالم الملونة وزادت المغامرات لحد ما في خيالها حست ان هي احسن من الكاتبة بتاعت هاري بوتر اللي هي كانت مثلها الاعلى في الحياة. وبقت مغامرات أليس في بلاد العجائب دي ما تتقارنش بمغامرات العوالم بتاعتها اللي حان الوقت عشان تسجل سطورها فوق الورق. لكن الراجل الغريب عايز ذرية وعزوة، اضطرت تحمل في ليلة الدخلة. وجه ياسين للحياة، هو وزعيقه وعياطه ومغصه وجوعه اللي ما بيشبعش. والراجل الغريب كمان ما كانش بيشبع، عاوزها حامل طول الوقت، وأفكارها مش بترحمها، دايما بتجيلها وهي ايديها مشغولة وما معهاش ولا ورقة ولا قلم. يا إما بترضع ياسين أو بتغسل الأطباق أو بتعمل أكل الغدا أو قاعدة على السرير مش قادرة تاخد نفسها بعد مجهود رهيب مع 3 أطفال. 3 سنين جواز و3 أطفال، ومرض ووقع في السنان والعظم اتكسر وهي ما كملتش لسه 25 سنة. وبعد ما ياسين بقى عنده 7 سنين وكبر شوية، قعدت على مكتبه مسكت ورقة وقلم. كان نفسها تكتب أي حاجة، بس اللي حصل وهي ما خدتش بالها ليه إن العوالم الملونة ألوانها بهتت من زمن، والصخب والضجيج بتاع العوالم خف وما بقاش موجود. وهي غرقت في عالم الراجل الغريب وولاده ال3 واختفت تماما عن عقلها العوالم الملونة.